هنفتح مع بعض برنامج اللايت روم. ندخل على اول صورة، هندخل على اللايت، هنخلي الاكسبوجر 40 وبعد كده الكونتراست هيبقى -30 وهنعمل الهايلايتس -60 وهنخلي الشادوز 70 والوايتس هنعمله -40 والبلاك هنعمله -12. ندخل على الكيرف، هنحاول نخليه شبه حرف الاس بالشكل ده. بعد كده ندخل على الوايت بالانس، هنسيب اول 2، بعد كده نخلي الفايبريت 50 والساتوريشن هنخليه -10. بعد كده ندخل على الكالر ميكس، هندخل على الريد هنخليه 16 والساتوريشن بتاعه -20 واللومينيتس هنخليها -10. بعد كده اللون اللي بعده الاورنج هيبقى -10 والساتوريشن -10 واللومينيتس 50. بعد كده هندخل على اليلو -60 الساتوريشن هنخليه -65 واللومينيتس هنخليها 45. بعد كده جرين خليها -90 والساتوريشن هنخليه 80 واللومينيتس هنخليها 20. بعد كده البيربل -20 الساتوريشن -15 بعد كده -15 برضه. بعد كده بلوك -35 الساتوريشن هيبقى -30 واللوميننس هيبقى -20. اللونين التانيين زي ما هم. بعد كده هندخل على الافكتس، كلاريتي 8 ودي برضو 8 دي -25 ودي هنخليها 60 ودي 55. بعد كده هنخش على السبليت تول هنعملها 935 والشادوز 625. بعد كده الديتيلز هنخلي الشاربنس 10 وده زي ما هو. الديتيل هنخليها 50 النويز هنخليها 5
والسكيل هنخليها 70. الكونتراست هنعمله 10. بس كده. وبكده تكون نهاية حلقتنا. يا رب تكون عجبتكم، ولو عجبتكم ما تنسوناش باللايك وسبسكرايب. وبس كده، سلام.